حابين هذا الكيك نخدمه دركا معكم. مكوناته قلنا هذه الكيك سهلة بسيطة، المكونات كلها موجودة في البيت. مكون أول حبتين بيض، درجة غرفة مطبخ، كاس سكر، أقل من كاس سكر، أنا ما نحبش السكر مكثر. هنا الخفق يدوي. المكونات تاعها نعيد هي حبتين بيض، أقل من كاس سكر، كاس زيت مش معمر، هنايا نصف كاس حليب ودايره فيه ملعقة خل أبيض، علبة ياغورت بنكهة لافاني أو ياغورت طبيعي بدون نكهات، خمارة علبة ونصف لافاني. هنا نخلط جيدا، خلط يدوي فقط. السكر يمزج جيدا مع البيض ورشة ملح لافاني. هذه فقط. نضيف علبة ياغورت أو نقول زبادي، نخفق جيدا. هنا نضيف الزيت بالتدريج. نرمي الزيت على 3 دفعات. نعمل خفق متواصل، خفق يدوي. إذا حبيتي ديري خفق كهربائي عادي، حابين فقط نبسطوها. الفرن راه مشغول. هنا نضيف نصف كاس حليب، هذا الحليب ممزوج مع ملعقة خل أبيض. هنا إذا كان عندك معنى بجوز الهند تقدري تعبريه بجوز الهند. الفرينة أنا دايرة 2 كؤوس، بصح نشوفو ما نرموهش على هذا، نرموه فقط على دفعات ونشوفو. ممكن يدي أكثر، كاس ونصف، ممكن كاسين، ممكن أكثر، ممكن أقل. هذه déjà مغربلتها. ندير كيسان 2 كؤوس فرينة. الخمارة الحلويات، خميرة الحلويات كاس علبة ونصف. هنا أخذت مني كاس، والكاس الثاني نقص منها بالملعقتين. مرات راكي تحسي العجينة معناها ثقيلة، تقدري تخفيها بملعقة حليب أو ماء. نضيف ملعقة ماء فقط. عفوا. نضيف ملعقة ثانية تاع ماء. هنا تقدري تضيفي الملعقة الماء، تقدري تضيفي عصير البرتقال، او ديري معناها الكازوز، مشروب الغازي، او ماء معدني. نديرو هنايا moule دائري. déjà راني درت زيت، رشيته بالفرينة. بسم الله. تطهى في الفرن من مدة 35 دقيقة. ما تحليش الفرن، النار تكون معتدلة، تكون في الدرجة المتوسط تاع الفرن. عفوا. نعيد هنا كيك عادي يومي اقتصادي، هما حبتين بيض، اقل من كاس زيت. انا اتذكر درت نصف كاس، واللي تحب تدير كاس كامل. حبتين بيض، اقل من كاس زيت، نصف كاس سكر، نصف كاس حليب مع ملعقة خل، تخليه باهي شغل يختار، ملعقتين ماء في الأخير، أو ملعقتين عصير، أي عصير، أو مشروب غازي، أو ماء معدني. الخمارة تاع الحلويات قرطاس ونصف، معنا 15 غرام. الفرينة هنايا أنا عبرت زوج كيسان، بصح مديت زوج كيسان، باقي من هذاك الكيسان ملعقتين. حابة هذه التدبيرة نعطيها لكم، هذو كي يفرقوا ما نلوحوهمش، نحتاجوهم في عدة أشياء. مثلا حابة ديري فيها زيت، تعاودي ديري فيها كيما نقولوا هاك معطرات، تحقيها زيت زيتون، وديري هذاك تاع اللي يدهنوا به الانف، تاع معناها نرجعوها طبية، نعقموها قبل، وفيها حوايج اخرى يعني. هنا في الفرن تطهى في الفرن على نار متوسطه، ما تحليش الفرن مده 35 دقيقة. هنا بعد ما تعبت راه مازالت ساخنة، حابين نديرو لها لمسه ثانية. عفوا، ها هي الكيك بعد ما طابت، تجي خفيفة. بسم الله. هذا la gelée، هنا نديرو لها la gelée. هذا la gelée تاع الليمون، او تقدري ديريها المعجون. نديرها الجوز هنا. من بعد ما طابت قلنا 35 دقيقة، ما حليتش عليها الفرن. كي طابت شعلت عليها الفرن من فوق فقط تاخذ تحميره. نزينها. هذه الفراولة مجففة، شوف كراها طرية من كثر الطراوة تاعها تدخل هنا. تزيين لك انت الاختيار. كيك ولا اسهل، تجي خفيفة طرية. مكوناتها: الفرينة 2 كؤوس ناقص منهم ملعقتين، ملعقتين كاس، ملعقتين ماء معدني او مشروب غازي، ملعقتين او عصير، اي عصير اللي تحبين. الزيت اقل من كاس زيت. السكر انا ما درتش كاس، انا درت اقل من كاس. تقدري انتي ديري اقل من كاس، تقدري ديري نصف كاس، تقدري ديري كاس. حبتين بيض بدرجة حرارة الغرفة، المطبخ يعني. هنايا الفرينة قلنا عطيناكم العبرة 2 كؤوس ناقص منهم ملعقتين. خمارة الحلويات قرطاس ونصف، 15 جرام. الحليب نصف كاس حليب ودرنا فيه ملعقة خل. حنا داك الخل الابيض الهدف نتاعنا فهي داك الحليب يخثر. هنا بعد ما تبرد نرجع لكم. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على الحبيب. حابة أم ساري اليوم ندير لكم كيك ساهل بمقادير سهلة، من بعد تكتشفوها في التحضير. هنا نقول هذا الكيك يومي تاع فطور، تاع الشاي أو القهوة. كيك سهل خفيف، مكوناته موجودة في كل بيت. شوفوا هنا الدرجة تاعو. بسم الله. نقطعها معكم. تجي خفيفة اسفنجية طرية. شوفوا خفيفة روعة اسفنجية. هنا هذا الكيك نكتشفوه درك معاه. واش نقول لكم، انا نتمنى دون الاشتراك واللايك، فضل وليس امر، وتبارطاجوا الفيديو لتعم الفائدة من الاصدقاء نتاعكم. واذا هنا تحبوا نديروا les cakes، حنا هنا نديروا les cakes تاع الزبادي، تاع بالسميد الابيض والسميد الاسمر، بالجلان جلجلان. نديروا كيك تاع 5 معالق تاع فرينه، نديروا الكيك بالماء، كيك بالزبادي، كيك بالغبرة كاكاو، انواع الكيك. كيك معنا بيضة واحدة، كيك بخمس بيضات، كيك بدون بيض، كيك بالماء. المهم انتوما تكبرونا القناة والأصدقاء وتعم الفائدة. أنا محتاجين دعم، وراني حابة ندير لكم الجديد وجديد. كيك ولا أروع، تعالوا نكتشفوها بالمقادير المبسطة.